تکبیر، اللہ اکبر، ثنا، سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. تعوذ، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تسمیہ، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحہ، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تسمیہ، بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الإخلاص، قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. تکبیر، اللہ اکبر. رکوع میں 3 مرتبہ پڑھیں. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم. تسمیع، سمع اللہ لمن حمده. تحمید، ربنا ولک الحمد. تکبیر، اللہ اکبر. سجدے میں 3 مرتبہ پڑھیں. سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. تکبیر، اللہ اکبر. تشہد، التحیات للہ والصلوات والطیبات، والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. درود ابراہیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دعا، اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. سلام، السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.